شوفوا المغامرة اللي دايره. شوفوا ها انتم شفتوا راني عا في الخلا. ها هيا تبان لكم مقنيه كتجري. شوفوا شوف ما كاين حتى واحد. شتي قلت بلا ما نصور القضية، ولكن عارفاكم بزاف تيقول لي فدوى بقيت تشاركي معنا اي حاجة شريتيها. المهم مشيت للميركادونا خديت هذا، عرفتي شحال ما جبتوش، شي سيمانه ما شريتوش. المهم جبت واحد جوج، اش كيقولوا لهم هادو؟ يا اختي مشى ليا كلشي. الكاكي، الكاكي واقيلا كاكي ما نعرف. يا ويلي على الكاكي، ويلي على سميه، ويلي استغفر الله العظيم، كتقولها لاختي الولده. المهم جبت هذا اللي داير بحال مطيشه، هو فاكهة، احسن من نطق سميتو ولا نمشي نقول شي كارثة. جبت قبيطه ديال النعناع، وخديت المزود نتاع الحار، فلافل حارين من الجزار، وخديت الحليب سهلة هي صراحة. خديت غير جوج صراحة، كان عليا نجيب شي 4 ما قديتش نهز الثقل، جبت غير جوج. هذا دابا هذا تبارك الله هذا يدوز ليا 6 ايام، قلت تبقى بعدا حيه. المهم 6 و6 12، يعني عندي 12 يوم د الحليب، غير وحيد كيعمر ليا كاس. يا تيكي عرفنا رحنا خسرنا الفلوس السلامة، كون ما كنخرجش بناقص. وخديت هاد الزبدة تاع الريجيم من ميركادونا، هادي نتاع الريجيم ما فيها لا دهون لا حتى حاجة، زبدة عادية بالنسبة للناس اللي ما بغاوش يغلاضوا، واعرة. هما مغليينها، كانت رخيصة ولات غالية. الفلفله حارة لداخل فنه كتعجبني. كتقولوا لي هذه زرقاء ما صالحاش، هذه راه تاع الماكلة، راه دايرين لك ديري فيها الماكلة، ساندويتش ولا الخبز ولا اللي بغيتي، يعني هذه تاع الماكلة. صدقت اختي مقضية مخفره. ها انا هذا علاش خرجت اصلا كاع، ولاو كيضروني رجليا بزاف وخرجت على هذا. غتقول لي شحال في الدواء باش خديتيه يا اختي؟ ما عرفت فين هو ال ticket، غنقول لكم دابا. ها هو ب 26 اورو داير 26، وفي ال pharmacie ندير 45. مشيت عند مولات ال pharmacie قالت لي 45 وانا نهرب. وخديت جوج فلافل حمرين بغيت نشويهم غدا تشهيتهم. وهذاك الفرماج اللي خديت ديك المرة الفايته جاني مجهد، واش غنديرو؟ خديت ال confiture، انا كناخذ ال confiture بلا سكر ديال ال fraise، ديال ال fraise بلا سكر، هذا مسوس، انا ما كنقدرش نعيش بلا confiture هناك الله. خديت عاوتاني ال flan ديال الفرماج والبيض اللي خديت داك النهار اللي وريتكم، ها هو خديته. هذا راه كتصاوبوا جداتي خطيرة واحمد كيصرعوا، غير اختي الوقت باش تقولي لهم اجيو جربوه ليا ما كي وسميتو مؤخرا تا احمد مؤخرا ما عجبتنيش الحالة ديالو، ولا كينسى بزاف وكيبقى يدخل ويخرج في الهضرة وخلعني. عاوتاني كنا كنتسناو الطوبيس باش نرجعوا، هو يقول لي يا قال لي ايوا غدا الجمعة. قلت له كيفاش غدا الجمعة؟ اليوم اللي الجمعة، هادشي على السيمانة اللي فاتت. قلت له اليوم الجمعة، قال لي ماشي الخميس، قلت له لا الجمعة. ولا تينسى النهارات، ولا الا عيطت له قلت له جاي عندك مع 4 تينسى. المهم هاد الايامات ما نقول لكمش احمد صافي ال mémoire مشات لي. وكيدوزو الناس كيبقى يشير عليهم كيسلم عليهم بلا ما يسلموا عليه. دازت واحد المراة هي وولدها ودار لها هكا bye bye وما سلمتش عليه، خنزرت فيه دارت فيه ها. دازت عاوتاني واحد المراة هي وبناتها حتى هي سلم عليها وهي تقول ليه خزيت، قلت له عبرات عليك، راه تكون ما عرفاش كتعرفنا ما عرف الله اعلم. هي تقول له خزيت عبرات عليه، غادي وكيسلم ولا في شكال ما فهمتوش ولا خلعني. المهم خديت العواصر عاوتاني جوج ديال détox، détox فاش كنكون ناكل الماكلة معطلة كنشربو. وخديت 3 تاع الرمان واعر. والله ما كنتش غنصور لكم التقضيه، ولكن بزاف كيقول لي عافاك لا تقضيتي ورينا. انت راه شحال هادي ما تسخرت. يا ملي كتسخني هاد الخبز، يا ملي كتخوي فيه الزويته زيت الزيتون وكتقطعي فيه ال tranche ديال الطوماطيش وكديري فيه واحد الطرف نتاع الفرماج بحال هكا، ايوا نساي شي حاجة سميتها الكاميله، نساي الغدا ونساي العشاء. ساندويتش بهاد الخبيز تتبقاي شبعانه وما فهمتوا، ما تيزيدش يغلطك. وانا راه غلاضيت وكنخاف على راسي. واه يا ربي شحال دويت. نتوما اللي دسرتوني قلتوا لي كتعجبينا حيت كدوي، وانا وليت دابا زايدة فيه بزاف. وخديت الكريكاعات، انا الكركاع كنستعملو في كل شيء، في الفطور، في اي حاجة طيح لك فيها كنبس. انا الكركاع ما نقدرش يختارني من الكوزينة هو والزبيب. وخديت شي 15 يوم وانا مشهيه طرف ديال الهبره ديال اللحم ديال البقري، ولكن نديرها بلا زيت في المقله، كنت مشهياها بغيت نديرها بلا زيت. شوفوا تبارك الله الطريف كي داير. تحياتي تحياتي لخويا العزيز الجزار اللي كيخدم عند منصور، تحياتي كاع اللي كيخدموا عند منصور، تحياتي ليهم كاملين. top ديال التعامل صراحة، كاع الجزاره زوينين، غير انا وليت كنسخر بزاف عند الحانوت ديال منصور من رمضان هنا وليت كنسخر عنده بزاف. عليكم صافي. عطاني الطرف ديال اللحم هذا بغيت نديرو في ال plancha، هذاك اللحم هذا بغيت نديرو في ال plancha بلا زيت، غير في المقله بلا زيت، ويبقى بالدم ديالو، عرفتي بالدم ديالو. نقطع واحد شوية شلاضه في الجنب، عرفتوا داك اللحم اللي كيطيبو نصارى هكا كيبقى بالدم ديالو ما كيطيبش مزيان، هكاك بغيتو انا بدمو. يا حمادي ماشي حمادي، يا الجوية الشلامار، يا لاله عيشه، يا لاله ميرا. دجاجات صغيورين، وحده خلاها لي على ماناتها، هانتوما وحده خلاها لي صحيحه وحده قسمها لي على جوج. هاد الصحيحة غادي نحمرها جدي وجداتي، وجبت شوية تاع القشاوش باش ندير بهم الدغميره. شتيها؟ غتشوفوا الدجاجة كي غنحمرها، غنشاركها معاكم تشوفوا الطريقة ديال انا تحمرها. انت غتشوفي شنو ندير، نديرها هكايا. انا غنفرجك فيها دابا في الدجاج. هادشي باش غندير لها بالحامض والخل. ها كنغسل الدجاج مزيان. عرفتي كناكل الدجاجة حتى كطلب مني الشرع. غتقول لي هاو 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 والله حتى غندير فيها جوج ليمونات. بغيت نبرد غدا اختي في الليمون. يا الموسين هو هذاك الدجاج، فهمتي؟ كتجي تاكلي كتلقاي فيها ريحه الحامض. صافي عطيتها الحامض مزيان. شنو غنزيد معاها؟ نزيد معاها سكينجبير. انا هادشي في الغسيل كنغسل بالسكينجبير والحامض. عرفتي ليها كاينه واحد الصكه فين كنعمر la carte دائما. الله يرحم لكم الوالدين. هذا واحد الوليد ديما كنتلاقاه، قال لي راه ماما كتابعك وداك الشيء، ديما تنتلاقاه الا كانت عارفاني راه غادي ندوي على ولدك. ديما تنتلاقاه، تلقاه حدا ال supermarché ولا شي حاجة، هو وصحابو تنشري لهم العصير، تنشري لهم بطاطا، تنقول لهم دخلوا خذوا اللي بغيتو. فين ما تنتلاقاهم تنقول لهم دخلوا هزوا اللي يعجبكم، وتيهزوا اللي بغاو. دابا انا دايزه حدا هذيك الصاكه كنلقى واحد الكاوري كيجر فيه، كيقول له اجي للطوموبيل نعطيك. ردوا البال وليداتكم، اقسم بالله راه عرفتي بقيت كنترعد، ما لاقلياش نصوروا لكم. كيقولوا اجي اجي، ومشى مع الطوموبيل كيقولوا غنعطيك واحد الحاجة. يعني حضيو ولادكم، حضيوهم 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 حضيوهم. انا كنقول لكم وكنعاود، عرفتي راه عظامي كيترعد والله ما كرهت كون صورتو باش تعرف راه ولدها هذاك. حضيو ولادكم. واحد الكاوري عرفتي واحد الكماره تاع الواد تيقول له اجي الطوموبيل نعطيك، وغادي هو معاه. راه غتكون كتعرفني، راه ولدك كنتلاقاه ديما اللي بغاها كيهزها، راه معاه كاوري كيقول له اجي الطوموبيل نعطيك، بين بين بين، وغادي معاه ال coffre. شنو غيعطيه الله اعلم. الله يرحم لكم الوالدين، حضيو وليداتكم، الله يسهل عليكم. حضيو ولادكم، حضيو ولادكم. سيري شدي ولدك حداك، بغا بطاطا بغا العصير سيري شريه ليه. عرفتي بقى فيا الحال لدرجة الدري داريا كيشوفني كيعيط يا خالتي وكيجي عندي وكلشي. دابا شافني دار راسو ما كيعرفنيش. حضيو ولادكم الله يجازيكم بخير. انا عاد غادي لقيتوني راه هو الطوبيس. بحال دابا انا ما كنتش ناوية نتقدى، كنت ناوية نمشي عند احمد نعاونو في الكراج، كنت ناوية زعما نمشي نعاونو نكمل معاه داكشي. حتى هو بغا يتفك من داك الكراج، قال لك غادي نشوف شي كراج اخر صغير ويكون زعما رخيص شي شوية في الثمن، لحقاش هذاك الكراج ديال مول الدار اللي كاري عنده عرفتي كيخلصوا ليه ب 170، راه بزاف 170 الاورو راه بزاف. هاد المرة الاخرى قال لي عطيني 20 الاورو تاع الضو، وحنا ما كنمشيوش كاع للكراج، قالوا عطيني 20 اورو تاع الضو. شحال كنمشيو؟ هاد جوج مرات اللي مشينا اللي كنت صورت لكم باش جبنا الحوايج المرة ديالو، مشينا جوج مرات اللي مشينا. دابا كيقولوا خلص الضو خلص، فهمتي؟ هو الكراج غالي، هو كيقول بغيت نشد شي كراج اخر. جبت حبان هاد الفريميج هذا الفطور وصافي. الخبز صافي هاد الايامات تغلبت صافي، تنجي ما تيليقلياش مرة تنعجن الخبيزه. دابا مابقيتش نقد الصراحة ديال الله. جبت هاد الخبيز هذا تا هو intégral، هذا الخبز حتى هو ديال الريجيم. كنقول لكم راه زعما اللهم لك الحمد وصافي. ويلاه سالت لي الكامبا هذه اللي كنوريكم دائما، كنجيب هاد الكريطينه هذه صراحة زوينة، ما كاملاش فيها 200 800 غرام، 800 غرام، 800 غرام واش نص كيلو ولا قل. المهم نتوما فيكم الكفاية، نتوما تبارك الله ما شاء الله عليكم كتحسبوا لي شحال من غرام الزبدة، كتحسبوا لي شحال من غرام الزيت، شحال من غرام السكر، راكم تما ما نخافش عليكم، نتوما اللي فاكين ليا المشاكل. المهم فيها 800 غرام كتطلع لي بشي 12 الاورو شي حاجة. عرفتي شحال كدوز لي هادي بوحدها؟ كدوز لي خير الله. نوريكم، انا نوريكم الميكه الاخيرة اللي بقات. كنشدها كنديرها في الميكات بحال هكايا، شفتوها؟ ها انتم كنديرها بحال هكا في الميكات، كل مرة كنجبد. ها انتم الكامبا شفتوها هكايا كندير ميكات بحال دابا انا هكا كندير لها ميكات وكنرمي السيمانة كاملة، فهمتوا كيفاش؟ ولكن ما كناكلهاش يوميا، مرة كنبغي ندير روز ولا شي صوبه بالزربه ولا فهمتوا. وجبت بغيت نقول لكم شريت حديده. راكم عارفين خديت ديال شداتي وما بغاتش. هاتي ملي حديدتي ندير شحال كنقول. راكم عارفين هذيك اللي كنت جبت لجداتي اللي كانت عندي اخر مرة رديتها ليها، بقات تعطيني حديدتي عطيني حديدتي. مشيت للبازار ديال اوشن، فن عنده كلشي صراحة ديال الكبار والصغار. خديت بحال ديالي ولكن الصغيرة ديالها، خديتها على التاكره هذه. لاحقتاش ما نكذبش عليكم وليت كنتشهى تاكره باللحيمه، ماشي اللحيمه ولا الدجاج. انا اغلبية كيعجبني دابا الدجاج ما اللحم مرة مرة هكا، ولا شي طريف ديال الغنمي هكا يا اختي ديري في هاد المولاتي التاكره. يا ريت الساعة غيتهرسوا ليا. ها انتم شتي راه جبتها على قدها، والله الا على قدها. ها مازال جداتي راه كبيرة، شفتوا؟ ها على قد التاكره. ايوا شتي ولا زاد. دابا نقسم هاد البزعات ما نخليهمش هنايا صافي. وهي هذيك اختي نخليوها هنايا. وجبت الحوت. انا مجنونة يا اختي على الحوت. ها حوته صغيرة حسبت لي 3 اورو، طرقاتها بحال غتهرب. هاد السمك شتي قطعه ليا دواور، جبت غير وحيده. شوفوا قديداش فيها، ثلاثة ديال الطريفات، ها ثلاثة طريفات طلعت عليا ب3 اورو. بحال دابا هادي نجبدها ونقليها في الزيت وندير شوية شلاضه في الجنيب مثلا. جبت خنيشه ديال الخيزو مقطع ديال الشلاضه، ما عرفتش كيف يديروا يقطعوا، صراحة ما كرهتش انا نبقى نقطعوا بحال هكا. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، وجبت التيد. عرفتي نهار كيسالي ليا التيد كنكره راسي. Suavisanté ديالي الزوين اللي كنحبو ونموت عليه. جبت باكية ديال اريال، بقات ليا واحد الصبينه في هذيك الباكيه، اليوم ما بغيتش نبقى بلاش هذه حتى من بعد. عاوتاني الرمان، عصير الرمان، قول يلاه يبقى يستر، واعر في الفطور، واعر مع الماكلة. وها هو ما تخافوش عليا، وتا détox ما كيحيدش من الثلاجة، لا détox لا الرمان. هذه اللي قريبه ليا شوية للدار، كنت كنمشي عند هذيك المكازه حدايا، وواحد النهار هما يقلبوا لي ال sac. ملي قلبوا لي ال sac ما بقيتش كنحمل نمشي عندهم، عدويا انا داك اللي كيشك فيا ولا شي حاجة. صافي دابا ندخل نتقدى الليمون وانتم معايا. كي خليت هادشي مقلوب كي باقي كيتسنى. درت خديت البيض ياكو، دابا تنفطر يوميا بالبيض، البيض والشليضه ضروري، والعصير ما يحيدوا ليا حتى واحد. خديت البيض ديما كناخذ هاد الام كيعجبني كناخذو صغير، ها نتوما ديما تناخذ انا هاد البيض. شفتوا كتجي البيضة غير صغيرة. انا نقول لكم واحد الحاجة، ما كنحملش داك البيض الكبير، كيعيفني ما عرفتش علاش. كتكون البيضة كبيرة قدا قداش، ولا بغيتي مثلا ديري شي حاجة فهمت تيجي كثير. هاد الصغيور بحال هكا بغيتي تقليه بغيتي تسرقيه تيجي زوين، تحيدي القشيره وتاكليه. المهم خديت باكية البيض، خديت جوج بطاطات حلوين، راكم عارفين انا العشق الولهان. دابا انا غنحط لكم الفيديو، عييت وحق الله العظيم. شتي جبت جوج بطيطات بحال دابا هادو، غدا نشدهم غير نتكها شوية بالموس، نغسلها وندير لها واحد جوج تكات بالموس ونخوي عليها زيت الزيتون وندير لها شوية تاع المليحه هكا ونلويها papier ديال الفران، صافي وكنديرها في الفران. فنه فنه، ما تحتاجي لا لحم لا والو، هاكوك جوج بطيطات مشويين في الفران، يا سلام سلم. كاع الحاجة اللي كتكون مزيانه. وخديت الليمون في صافي ما بقيتش نقدر ندوز نهار ديالي ما شربتش كاس صغيور، كنعصر جوج كيعطيوني كويس صغير كنشربو في الصباح ضروري. حتى الا ما فطرتش كنضرب كاس الليمون. قالوا لي الناس، قالوا لي داك العيا اللي فيك بقيت تشربي العصير الليمون في الصباح يعني ديال التشين وردي علينا الخبار. دابا شي سيمانه كنشربو حسيت براسي بخير، والله ما نكذبش عليكم، فهمتي كتكون عندي الطاقة النهار كامل. وهذه دابا نشاركها معاكم، راه كنعرف نصايبو انا. ها هو هذا ال flan كيدار بال fromage، ال flan ديال الفرماج والبيض، وما فيه حتى حاجة. راه قراتو ليا قالت لي ما فيه حتى شي حاجة زعما الحلوف ولا، قالت لي ما فيه والو، فيه غير الفرماج والبيض والقرفه، ما شنو قالت لي عاوتاني اخر، camomille هي القرفه. المهم قالت لي ما فيه حتى حاجة ديال الخامون. ترى عقدونا هادو كلشي فيه الحلوف، والله الا عقدونا. خلي هاد الميكا تنحيدها بلاتي. وبغيت نقول لكم شوفوا جاني الجوع وخديت هذا corn flakes بالشوكولاط، شفتوا تيخلطوه مع الشوكولاط وتيجي بحال الحليوات. وحده باش ما نطيحش الزنقة حيت كلي كنترعد، عرفتي راه من الصباح تبارك الله. ودزت ل H&M، عجبوني هاد السراول ديال الفصاله خديتهم، عجبوني هاد السراول الفصاله. شوفوا التليفون ما عطيش لهاد الشيء حقه، نشوف ها. المهم هذا كحل كنت كنلبسهم في قديم الزمان، غنتفكر ايامي. هذا سروال ديال الفصاله زوين فني، 20 اورو، يعني ماشي زعما تقولي 40 ولا 50، ها 20 اورو واعرين. وخديت هذا ديال الكارويات بال gris، نقول لكم تبطبط وليت اكبر بطبوطه في العالم، صافي ما بقيتش لقيت الجين والسراول الجين اللي عندي هذوك اللي شفتو كنسدهم غير صحة، صافي فهمتي ما فهمتش وجهي ضعيف وغلاضيت، السراول ما بقاوش يجيوني صراحة. وخديت الفصاله قلت دابا جاي البرد وداك الشيء، هادو راه سخونين زويونين. شوفوا عاوتاني هذا شفتو كي داير، ها هذا الاحبان جايب ال gris والكحل فقط، ما بغيتش هذاك اللي فيه اللوان بزاف. جايب ال gris وكحل. هادو راه لبسوهم الناس شحال هادي ورجعوا عاوتاني دابا موضه. واحد الحاجة ما عمر قلتها لشي واحد، عندي واحد الاحساس غنقولوا لكم. قالوا لي شنو هو؟ قلت لهم الشارع ملي كيكون ميت ال passeport كنكون ميته انا معاه، خصوصا من نهار جيت لاسبانيا. قلت له يموت ال passeport كنموت انا معاه، تنبقى نتقطع. تنقول فهمتي تبغي تسافري على غفلة المغرب ولا كذا وهادي و passeport ما عندكش. قلت له الا مات ال passeport صافي تدوز عليا الحياة عذاب.